كتاب الله للأرواح نور. مساء الخير عليكم بناتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفه تاع جواز خرشف بالكويورات. نعرفوا رانا في وقته، الانسان يستغله. جوزوا معايا تشوفوا المقادير. نبداو بسم الله على بركة الله في المقادير. واش عندنا في المقادير؟ هنا نبداو بالراس تاع الخرشف هو الاول. انا عندي راس، نبداو نقوه. دوكا راكم تشوفوا هنايا، نجيبو الموس ونبداو نقو فيه، نحولو كامل هذوك الاطراف هكذا، ونحو هذوك الغصان اللي من الفوق، هذوك ما ديروهمش نتوما. خيروا الخرشف اللي يكون طري وملبي مليح باش يطيب لكم مليح. نحو غير القلب هكذا، نحو الراس ونبداو نقولو في هذوك الخيوط، même هذاك الابيض نحوه هكذا، نقوه مليح حتى تشوفوا خيط ما يبقى. راني نوريكم، يعني كاين بنات صغار، الكبار راهم يعرفوا، الصغار رانا نورو لهم. نقسموا الراس على 4 هكذا، نزيدو نحكمو هذاك الغص، نحولو الاطراف ونحولو كامل هذاك الخيوط. هاكو تشوفوا نحي من الفوق للتحت، ومن بعد نعاود نولي نحي تاني، تصيبو فيه هكذا، نقوه مليح. نروحو معاه غير بالعقل حتى نشوفو ونحو هذاك اللي في الوسط. هاكو تشوفوا راني نحي في هذاك التوب اللي مغطيه باش يطيب لكم مليح، ما يطيب لكمش عاصي. نتوما ديروا غير القلب الداخلاني، الفوقاني ما يطيب لكمش مليح، والخرشف لازم له الكيكوطه باش يطيب لكم مليح. هنا راكم تشوفوا كيف راني نقي فيه من الداخل ومن برا، راني كل ما نقي نلقى الخيوط. راكم تشوفوا هنايا هكذا نحو ونعاودو نلقاو الخيوط. هاني نحي ونوري لكم هكذا، تنحو بالوحدة بالوحدة حتى تكملوا، وديروهم كامل صغار، ما ديروهمش كبار، ما ديروش الخرشف تاعكم تقطعوه كبير هكذا. راكم تشوفوا هنايا كيفاش راه نقي فيه، نحيلو كامل هذاك الدخلاني هذا كي نحوه باش يطيب لكم مليح، ما يطيب لكمش عاصي، تدخلوا كاع البنه لداخل هكذا. هاكو تشوفوا كيفاش راني نحي نصيب فيه هنا حتى نكملو كامل هذاك الراس. هنا غسلته، نقيته بالقارص، غسلته مليح بالقارص، نغسلوه مليح، نعرفو معرض للغبار. شوفوا كيفاش راهو بيض. هنا عندي حبه بصل كبيرة مقطعتها رقيقه ولا مسكرفجه، عندي سنة توم، 3 حبات بطاطا، 2 حبات زروديه، فخذ تاع الدجاج، عندي هنايا حبه بيض، عندي la chapelure، عندي حميصه مشمخه ماشي طيبة، عندي معدنوس، عندي ربع صدر تاع دجاج، عندي التوابل. هنا عندي الملح، عندي زنجبيل، عندي راس الحانوت، عندي فلفل كحل، وعندي القرفه ما وريتها لكمش. هادو هما اللوازم اللي نديروهم. نروحو دوك نشعلو على القدرة، نشعلو على الكيكوطه، نحطو الكيكوطه تاعنا فوق النار. لازم الخرشف باش يطيب لكم مليح في الكيكوطه، ما ننصحكمش هكا. كان عندي هنا نص مغرفه ماغارين ولا زبدة ولا سمن، المهم ما فيش اللحم، هو الخرشف يجيب اللحم خير من الدجاج. هكذا لازم نديرو هنايا 4 مغارف زيت مع ديك المغرفه تاع الماغارين، خاطر نعرفوا الخرشف يحب ليدام، ما يجيش وحده هكذا كي يجي ما يجيش مليح. نخلو الزيت مع هذيك الماغارين يسخنوا، نحركوا الكيكوطه، ونجيبوا ال morceau داك تاع الدجاج. انا درتو الدجاجة كي تجي نقسمها دائما، ندير شوية شوية كل يوم غير باش تتبنن لي الماكلة في كل حاجة. دوكا هنا نخلوها تتقلى. هنا نجيب حبه تاع البصل، ندير النص الكبير ونخلي شوية للحشو هكذا، كنديرو في حسابنا للحشوه اللي خليناها. نحرك هذاك البصل مليح يتقلى مع ذاك ال morceau تاع الدجاج. ماشي شرط الدجاج انسان ياكلو الشبعه، غير باش تتبنن لك الماكلة. هنا ندير الملح، نتوما ديروا حسابكم في الملح على حساب ال quantité اللي ديروها. ندير زنجبيل، نعرفوا الزنجبيل مليح مع الخرشف ومع الدجاج. هنا عندي راس الحانوت الاصفر فيه كلش، عندي فلفل كحل ما تكتروش، عندي عود قرفه، هكذا، وندخل كامل هذوك التوابل، نخلوهم يتقلاو حتى يدخل هذاك التوابل اللي درناهم في هذاك ال morceau تاع الدجاج. ما نديروه يجي صامت، نحركوه على الجوايه، نقلبوه من ومن. دوكا هنا نغطيها ونخليها، هاكو تشوفوا ما نمرق ما والو. نزيد نعاود نولي ليها، هاكو تشوفوا البصل كيفاش تدبل وكيفاش نقلبوا هذاك الدجاج مليح هكذا حتى يدي بنة les épices اللي درناهم. دوكا هنايا نزيد ندير الخرشف تاعي. الخرشف ما راه مغلي ما والو، غسلتو غير بالقارص، نغسلوه مليح. هاكو تشوفوا كيفاش ابيض، يبقى على حاله والبنه تاعو تبقى. نحركوه مليح في التوابل هذيك. انا ما نغليش باش تروح له البنه، كل بنته تبقى فيه. هكذا نقلب هذاك الفخذ نتاع الدجاج، نديرو من الفوق، وندير حسابي في الحميصه. الحميصه طيب سوا مع الخرشف، خاطر راهي مشمخه ماشي طايبه. كي تعود طايبه ديروها مع الاخر. دوكا ندخلها مليح، نحركو هذاك الخرشف باش يدي التوابل البنه تاعو، نغطيه بلا ما نمرق، راهو فوق النار. نزيد نعاود نولي ليه، نحركو هاكو تشوفوا هنايا باش يدي كامل هذيك التتبيله اللي درتها. ماشي تمتم تكبولو الماء يجي مغلي، شغل راكو تشلو فيه. هكذا نزيد نغطيه ونخليه حتى يتدبل هذاك الخرشف. نعاود نحلو، هنا كو تشوفوا كيفاش حبط هذاك الخرشف ودا كاع النكهة تاع التوابل اللي درتهم. هكذا نكمل، نزيد نعاود نولي ليه. هنا نمرق بالسخون، نمرقو ما نمرقوش فوق الدجاج. هاكو تشوفوا هنايا درتو مرقت بالسخون. دوكا هنا نحركو مليح ونديرو حسابنا في الخرشف باش يطيب والحميصه. هنا مرقناه، دوكا نغلق عليه ونخليه نعطيلو وقته باش نروحو نديرو الحشوه تاعنا. هنا نغلق الكيكوطه مليح باش نروحو نوجدو روحنا في الحشوه باش نخدموها. تجيكم كل حاجة سهلة كي توجدوا اموركم، كل حاجة تجيكم سهلة. هنا نولو نجيبو اللوازم. عندي نجيب récipient، وعندي la chapelure، عندي معدنوس، عندي فتيته بصل، عندي سنة توم، عندي شوية ماغارين، عندي ربع صدر تاع الدجاج، بياض بيضة. نحطو هذاك ربع صدر تاع الدجاج مرحي، هاو باين راكو تشوفوا فيه يعني مرحي. هنا نزيد نحط شوية معدنوس، نزيد نحط له شوية تاع السنة تاع الثوم. هاكو تشوفوا كل حاجة خليت له شوية شوية على قيس الصدر تاع الدجاج. هنا راني حطيت البصل. نزيد هنا ندير التوابل اللي درتهم في الكيكوطه. ندير شوية هنا راس الحانوت، هنا شوية ملح ما تكتروش على قيس، نتوما ديروا الملح حسابكم. هنا ندير شوية زنجبيل، نزيد شوية فلفل كحل. كل حاجة نديرو شوية شوية ما تكتروش، ديروا حسابكم نتوما في الملح. نخلط بالمغرفه هكذا، ندخل كامل هذوك التوابل. هنا عندي صفا حبه بيض، نحيت الصفار نحتفظ به في العقدة، والبياض راح نديرو تما خير ما تضيعوه. هنا ندير غير شوية، ما نديرش بزاف، على حساب الربع نتاع الصدر تاع الدجاج نديرو حسابنا. انا هذا غير دايما الدجاجة كي تجي نقسمها شحال من خطره، ندير دايما شوية باش تطلق لي بنه في الجوازات. هكذا نخلط مليح بالمغرفه. هنا عندي زوج مغارف la chapelure، ندير بشوية ونشوف ما نكتروش. هكذا ندخل مليح بالمغرفه ونشوف العقدة تاعي. هنا ندخل يدي مليح باش يندمجوا كامل هذوك التوابل اللي درتهم. هذيك نعرفوا السنينه تاع الثوم، شوية تاع البصل، معدنوس، فلفل كحل، زنجبيل، واش درنا كامل. نزيد هنا نزيد شوية، هنا زوج مغارف ما كملتهمش، هاكم تعرفوا ربع نتاع الصدر تاع الدجاج. هنا دوكا نخليه يتبل. دوكا هنا نجيب كيس بلاستيكي ونغطيه ونخليه هكذا، نغطيه ونخليه، نحطوه بجيه. نجيبو اللوازم، نجيب شوية زيت، نجيب الحشو تاعنا بعد ما تشرب، ونجيب طبسي وندير كويبرات. كاين اللي يحب يديرو صبيعات، كاين اللي يحب يديرو كويبرات. حنا هذا درناه غير باش يتبنن لكم هذاك الخرشف ولا الجوازات. المهم الجوازات اللي ديروهم ديروا بشوية الدجاج، ماشي شرط ديروا دجاجه complète. انا الدجاجة نستغلها في كل حاجة، ندير شوية شوية. هنا راكم تشوفوا الكويورات، ما درتهم كبار ما درتهم صغار، كل واحد يدير واش حب. انا نوريكم الوصفة وانتم دبروا لسانكم. راكم تشوفوا هنا ربع صدر تاع الدجاج، الله يبارك، الدجاجة تاكلوا فيها شحال من خطره. هنا نكملوه كامل هكذاك وتشوفوا كيفاش درناه هكذا حتى نكملنا. هاكو تشوفوا شحال جاني ربع صدر تاع الدجاج. دوكا نغطيه ونخليه حتى يطيب لنا، نشوفوا الخرشف ولا الاخرين. هنا نولوا للكيكوطه، نحوها من فوق النار، نحو لها الصفاره حتى تخرج لها النفس، نعاودو نحلوها. هاكو تشوفوا الماء تاعها كيفاش حبط. نديرو حسابنا في الدجاج، ما نخلوهش حتى يتسنسر، نقيس نشوفو بالموس الخرشف الى طاب. دوكا هنا نحي الفخذ هذاك تاع الدجاج باش ما يتسنسر لكمش هكذا. هذا غير باش يجيكم بنين. كاين اللي يحب يديرو باللحم، يديرو باللحم خير الخرشف هكذا. دوك نشوف بالموس الخرشف الا دخلوا لي الطياب. هنا راني نشوف مازال. دوكا هنا نمرق للخطره الثانية بالماء سخون، ما ديروش البارد. هاكو تشوفوا راني كلش قدامكم. انا هذه الخطرة الاخرى ما نمرق زوج خطرات. نديرو حسابنا في الخرشف، نديرو حسابنا في الخضرة اللي مازالت. دوكا هنا نغطيها ونخليها حتى تولي تغلي هكذا. نسكر عليها ونخليها حتى تولي قد ما يطيب لكم الخرشف يجيكم شباب. هاكو تشوفوا سكرت عليه بالصفاره ويدور، هاكو تشوفوا فيها. دوكا نحي الصفاره نحطها بجيه تان تخرج هذيك النفس. نتوما ما تحلوش الكيكوطه وهي مازالها النفس مازال ما خرجتش. نعاود نحل الكيكوطه قدامكم، شوفوا المرقه كيفاش راهي تغلي. دوكا هنا نديرو حسابنا في كل حاجة. دوكا هنا ندير راني نشوف الخرشف نتاعي لا طاب باش يكمل طيابو مع الحوايج اللي مازالو. دوكا هنا ندير زوج حبات زروديه. انا دخلت له حبه زروديه تطلق بنا. كاين اللي يحب يدير له الخضرة كامل كيما اللفت زروديه كاين. هنا نزيد ندير له، نخليه باش ندير مع الكويبرات يكمل طيابو مع هادوك الكويبرات. هاكو تشوفوا هنايا البطاطا هي الاخرى ما نديرهاش دركا، خاطر كان نديرو البطاطا تتحرحر كامل. نعرفوا البطاطا غليه وحده طيب. هكذا نحط هادوك الكويورات، ندور هكذا بلا ما نحركوها بالمغرفه، تتشرب بنتها. راكو شفتو ما زدت مرقت ما والو. دوكا نغلق عليها ونخلي الصدر هذاك تاع الكويورات هذوك اللي يطيبوا مع الزروديه. الخرشف قد ما يطيب يجيكم شباب. هكذا نغلق عليه وندير الصفاره ونخليه يطيب. نزيد نعاود نولي ليه نشوف الخضرة تاعي والكويورات اللي طابو، وندير البطاطا. غنشوفو بدا يدخلوا الطياب خلاص نكمل باش تكمل لي البطاطا. هاكو تشوفوا المرقه مازالها هي وهي، هاكو تشوفوا الكويورات كيفاش تحكموا وراه مدخلهم الطياب. دوكا ندير البطاطا. البطاطا فورة واحدة طيب. هاكو تشوفوا هنا ما زدت مرقت ما والو. نستفو كامل هذيك البطاطا من الفوق. نعرفوا الدراري يحبوا البطاطا، كاين اللي يدير غير الخرشف والحميصه. دوكا كل واحد والظروف تاع ولادو. هكذا ما نمرق ما والو. هاكو تشوفوا هنايا نتوما ديروا حسابكم في المرقه، ماشي شرط دركا كي نقول لكم تحبط لكم زيدوا لها شوية ما وشنو ديروا سخون. هكذا نغطيها ونخلي الخضرة تاعي تكمل طيابها. هنا راني كملت، هاكو تشوفوا هنا كيفاش راهي طابت لي البطاطا وطلعت هذيك المرقه. نجيب طبسي باش نحي ندير العقدة، نحي زوج غرارف تاع المرقه. نديرو حسابنا باش نديرو العقدة. هكذا نحطوهم يبردوا. هذيك المرقه اللي نحيتها نخليها حتى تبرد باش ندير العقدة. هنا راني الجواز تاعي راه طاب، كل حاجة طابت. نغطيها ونخليها، نخليه حتى تبرد لي المرقه هذيك. نجيب اللوازم تاع العقدة. هنا هذاك الصفار اللي خليته والمعدنوس، ندير كامل شوية شوية. ندير شوية فلفل كحل، ندير شوية عصره قارص. كل واحد اللي يحب يدير القارص يدير، اللي ما حبش يدير ما يديرش. نخلطوا هذاك الصفار مليح مع هذاك المرقه كي بردت. دوكا هنا ندوها للكيكوطه، نديروا العقدة تاعنا في ذاك الجواز. هنا راهو سوا سوا، كي تشوفوا المرقه تاعي راهي سوا سوا. هذه هي العقدة تاع الجوازات بيوضه. اي جواز عندك بيض ديري العقدة هذه. نحركو غير بيدينا. دوكا نسكر عليها، نحط نغطي غير من الفوق. دوكا راه كل حاجة طايبه، قسمه تعقد برك. هنا راكو تشوفوا جمرت، ما نزيدلهاش وكل حاجة طابت. دوكا نطفي عليها وتشوفوها في طبس التقديم. هاكو تشوفوا فيها كيفاش مجمره وكل حاجة طابت، ماشي محرحره، وكل حاجة على هواها. ونعرفوا الخرشف رانا في وقته، نستغلوه مليح لولادنا، مليح لصحتنا، ماشي كل حاجة عجاجن ومراقين تاع زيوتي. وما بقى لي نقول لكم تبقاو على خير، ونتلاقاو في ساعة الخير وشهيه طيبة.